يما بدون زحمة ليش ما جيتيني شوي لهنا؟ ما ادري شلون اصارحش بس محصور الضرقة. كان مريم نصين نسويها بجوفة. شلون؟ تردين اسوي بجوبة طاح على راس بشر. يوم هم حسبالهم ضرقة تبارك شبيكي تتفق على راسوي كيف؟ خير ايش مالها؟ يريد يضرقوا مستيحة في الضرقة ما تطير راس انسان. كل شي تمام حبيبي اضرقوا عليك. ليش انت ما اريد اضرق؟ ما اريد اضرق. لا لا تضرقوا تفوفا. يما صدقي ما جاي اقدر اضرق، ما جاي اقدر اضرق، خلينا ننزل لجا واضرق. اقول لك ما انزل هسه لو تبقى راسك لغيمة. بس يما محصور ايش بيش انت؟ وين قولي لي ايش بيش؟ وين اللطف؟ رد بحرقك وانت بالغابة ما انزل هسه لو تلقى راسك ب60 غيمة مو وحدة. ما اقدر اضرق بالجو. انت صار زلمة تقدر تضرق بالجو بالبحر وبالشط وبالنهر كذلك بالقاع بالغابة وين ما ما بقى شيء راح اكمل كلش مرتاح. فضلي هاي غابة حظك وحظ اهلك الجار. okay. اخ يا ابوي شوف شمخة هذا ابنك راح يسوي لي جلطة. ايه خالف ما يخالف خليه يضرك هسه تقابل اضرقته واقفة فعاد والي داعي.